اللي كيموت على الزين الشمالي. هي من طنجة وزوينة بوغوصة درويشة، بغات تتزوج ومدمرة ومكرفصة ومعذبة بلا زواج، وقالت لك الحياة بلا زواج ما كتسوى والو. اي صابرينا 31 سنة في اسبانيا في مدريد، حياتها كلها في اسبانيا، الحمد لله ما خصها والو، بغات غير الراجل اللي غتعيش معاه واللي يكون راجل رومانسي وولد الناس. وهي درويشه، حياتها كلها جابتها تزادت في اسبانيا وهي خدامه، بطبيعة الحال الخدمة ديالها زوينة، واللي الحمد لله بدارها ما خصها والو. حاجة وحده قالت لك انا تحرمت من الزواج لان كان وقع لي مشكل مع واحد واللي دار لي عقده في الحياة ديالي. المهم كانت مع واحد اللي هو سوري، هو سوري وكاين في اسبانيا، وقع واحد الغلط بيناتهم اللي ما بقاتش بنت، وقالت لك تعقدت وليت كنتخوف من الزواج لا يكون شي مشكل، مثلا يبغي يتزوج بيا شي واحد يفضحني مع دارنا ولا شي حاجة. المهم قالت لك دابا الحمد لله كلشي بخير كلشي مزيان، قالت لك دابا تقبلت الواقع وبغيت شي واحد اللي يسترني ويتزوج بيا. وقالت لك العمر ديالو من 30 سنة طلع الفوق حتى ل 48 سنة، ولو يكون مطلق ارمل عنده بنيته ولا وليد ولا بدون او عازب. وقالت لي انا ندير لك الاوراق الا كنتي بدون اوراق، قالت لك نوقف معاك ونكون معاك بنت الناس، ولكن تتكون معايا راجل. اذا اللي كيشوف ان صابرينا بغاها ودرويش وباغي يدير دارو وما عندوش المشكل في الماضي ديالها، يتواصل معايا في الواتساب، اللي الرقم ديال الواتساب هو 00212 654 26 13 96. نعاود الرقم اللي هو 00212 654 26 13 96. بالنسبة للناس اللي كانوا كيديروا حركة explore وال partage، راه جوج الناس اللي ربحوا معايا جوج هدايا، جوج الناس وصلتهم المدينة اللي متواجدين فيها. بطبيعة الحال كثروا من حركة explore partage، واللي كان اكبر عدد غادي يربح معايا هديه رمزية مني لي، وتوصلوا في اي بلاصة كاينه داخلية خارج المغرب في الامانة. بطبيعة الحال الاخوان سمعوني مزيان وحلوا ودنيكم، الله يعطيكم الخير. فدائما استغلوا الفرصة ديال الاسم والسن والمدينة او الدولة، حيت كاينين بزاف اللي تزوجوا حتى من الكومونتيرات وداروا، فاستغلوا هاد الفرصة هذه وما تضيعوش داك الاسم والسن والمدينة او الدولة اللي عايشين فيها. برنامج زوجوني مع شفيق، وغادي نتلاقاو فيديو اخر ونطلع الناس اخرين، واللي مهتم بصبرينا يدخل الواتساب ومرحبا به ويكون ولد.